سلام البنات، ان شاء الله يا ربي تكونوا بخير. اليوم جبت لكم وصفه جديده شابه وبنينه، بيتزا. كاع نحبوا البيتزا ودرت لكم شويه ديفيرون. درت لكم طرف تاع بيتزا كيما نقولوا، طرف تاع بيتزا جيون ومحشي في الجناب تاعو بالفرomاج. ان شاء الله يا ربي تعجبكم الوصفه، مليحه سورتو للدراري البنات دي زانيفرسير، ولا يعرضوا صحابهم، ولا دراري صغار هكا مليح تحطوها لهم في الطابله، شغل سي مارون يعني تعجبهم. المهم الا عجبتكم الوصفه كيما ما نقول لكم، ما تنساونيش ابونيو عندي، ديروا لي لايك ما تنساونيش، وبارطاجيوها في لي ريزو سوسيو. ودوك ندوزو الوصفه بسم الله. الحاجه الاولى ندوزو العجينه هذه البنات عادي سي اون سامبل عجينه ساهله ما فيها والو، بصح تجي شويه يابسه. زوج كيسان تاع فارينه، ديروا لهم ميم با كاس غير ربع تاع الماء، مغرفه ولا زوج تاع زيت الزيتون، مغرفه تاع قهوه تاع ملح، مغرفه ماكله تاع سكر، ومغرفه تاع الخميره تاع العجينه. الا حبيتوا تقدروا تاني تزيدوا شويه تاع الحضا، مغرفه تاع الحضا. يعني اللحظه ماشي اوبليغاتوار، مليحه الا درتوها ديروها، حبيتوا ديروها ما حبيتوش ما ديروهاش. المهم نطموا العجينه تاعنا بعد ما تتعجننا واحد 10 دقائق. المهم العجينه ما يلزمش تجيكم يابسه. قلت لكم زوج كيسان تاع فارينه راح ياخذوا لكم ميم با كاس غير ربع تاع الماء ولا تاع الحليب. تحبوا تطموها بالحليب تاني تقدروا تطموها بالحليب. المهم هذه هي العجينه. بعد ما تشد روحها العجينه وتتعجن مليح الحين نغلفوها. هنا ما بيد العجينه تاعنا البنات راهي تدور في البيتران تاعنا، راهي تتعجن. رانا رايحين نجوزو لواش نجوزو الطوماطو صوص، يعني الصوص تاع الطوماط، لا صوص طوماط. واش راح نديرو فيها؟ راح نخدموها عاديه، ندير لها طوماطيش حب عادي، تاخذوا حبيبات تاع الطوماطيش تنحيو لهم القشره تاعهم، تنحيو لهم الزريعه تاعهم وترحيبهم. ديروا لهم من بعد تيك نتو واش ما تحبوا. يعني كاين بزاف وصفات، كاينين نديروا لها البصل، كاين اللي ما نديروا لهاش، كاينين نديروا لها الثوم، كاين اللي ما نديروش. انا اليوم واش راني حندير وحده ساهله وبسيطه. ولا ما حبيتوش ديروا هذه، عندكم لو شوا، تحبوها هكا خضره يعني ماشي طيبه، ولا تحبوا الطوماطو صوص اللي تكون طيبه. راح نخلي لكم الوصفه في الرابط، كنت درت لكم من قبل واحد الوصفه وين نخدموا بها طيبه، يعني بعد صوص طوماط نطيبوها ونستعملوها. هذه انا حنستعملها خضره. خديت قلت لكم الطوماطيش، نقيتها حطيتها قطعتها، زدت عليها الملح، الفلفل الكحل، الاوريغانو يعني الزعتر، وزدت عليها هذا الخضر اللي كنت تشوفوا فيه وش يسموه الحبق، يعني البازيليك طري خضر. وزدت عليه واحد 4 مغارف تاع زيت الزيتون وشويه تاع الثوم. تحبوا ديروا الناشفه ديروا الناشفه، كانت عندكم الطريه ديروا واحد 3 سنينات تاع الثوم. هذا واش راح نسحقوا في الوصفه تاعنا. قلت لكم عندكم الخيار، انا اليوم خدمت بها خضره، وانا عاده نحب صوص طوماط تاعي تكون خضره تاع البيتزا. يعني اللي نستعملها طيبه نستعملها غير في البيتزا كاري، هذيك تاعنا البيتزا كاري التقليديه تاعنا تراديسيونيل تاعنا. سينو البيتزات الاخرين كامل نستعمل صوص طوماط تاعي تكون خضره. وانتو دبروا راسكم، انا نخلي لكم الوصفه في الرابط وانتو دبروا راسكم ديروا واش ما تحبوا. بعد ما وجدت صوص طوماط تاعي وجدت اناء درت فيه شويه تاع زيت الزيتون، واني حناخذ هذيك العجينه بعد ما تعجن. دونك هذه هي بعد ما تعجنت العجينه تاعك وتشوفوا فيها البنات جايه ثقيله، يعني يابسه ماشي طريه بزاف. هاد العجينه قلت لكم تجي طريه، وعلاش؟ باسكو انا حين نحشيو لها الجناب تاعها باش تجينا سهله. هذه من جهه، ومن جهه واحده اخرى تانيت اني نحلها بالدقيق، يعني نديرها شويه يابسه باش تجي تتقرمش كيما نقولوا. وهذاك الدقيق اللي حنحلها به مانيش حنحلها بالفرينه، حنحلها بالدقيق، راح يعطي لها واحد البنه هايله، تجي شويه مختلفه على البيتزا الاخرى. يعني تحسوها كي تاكلوها تحسوها باللي البنه تاعها مختلفه، او ميم طون الشكل تاعها مختلف، يعني شغل طرف تاع بيتزا جيون. هذه هي. دوكا بعد ما نغطيها، بعد ما نسقمها كامل كما كنتوا تشوفون، ندير اشياء زيت الزيتون من الفوق ونغطيها ونخليها تخمر في جهه في ساعه ونص على حسب السخانه تاعكم. كان جزء الواش راني حنحط لها من الفوق. واش تحطوا لها من الفوق راكو حرين، كل وحده دير واش تحب واش عندها في دارها. انا حنسحق لا طوماط تاعنا اللي وجدتها. من بعد ديك الخضره واش خديت البصل قطعته رقيق، الفلفل قطعته رقيق، تقدروا تشووه تقدروا تخلوه خضر كيما انا هكا. شويه تاع الفرomاج تريونغل هادو ما حنديرهم بيتزا صغيره لوليدي الصغير. انتو دبروا راسكم، اي نوع تاع الفرماج تحبوا ديروه تقدروا ديروه. حندير موتزاريلا، فرomاج موتزاريلا. انتو تحبوا ديروه نوع اخر. عندي طوماطيش خضراء مقطعه، عندي زيتون الكحل، عندي الحبق ولا البازل يعني البازيليك،
كيما تحبوا ديروه، تحبوا ما ديروش. قلت لكم البصل تانيت راح نسحقوا لا طوماط سيشي، هذه اللي نوري لكم فيها. انا هذه شريتها هكا، كنت واحد الوقت قلت لكم عليها لا تحبوا نوريكم كيفاش ديروها قولوا لي، ما قلتوليش في الكومونتير على بها ما وريت لها لكمش. مي تقدروا ديروها البنات، كاين سخانه في الجزائر خير ربي، تقدروا تحضروها في الدار وتستعملوها في بزاف حوايج ماشي غير في البيتزا. نسحقوا تانيت لي كورنيشون، ماشي لي كورنيشون الاخر، لي واش يسموه، لي كابر، الزعتر، الدقيق والجبن تاني تنسحق. انا راني حندير هنايا الشيدار وانتو ديروا واش ما تحبوا، وزيت الزيتون. دوك هنا راني حنجوز للفاصوناج تاعها بعد ما خمرت لي دوبلات لي الفوليوم تاعها. واش ندير لها، نفرغ لها كامل هذيك الخميره تاعها بيان سور. من بعداتيك ندردر شويه تاع الدقيق في البلان دو طرافاي تاعي، يعني في سطح العمل تاعي، ونبدا نحل فيها. نحاولوا كيفاش دوكا البنات تسيو تحلوها بان فاصون تاعتكم، يعني قيس ديروها قيس سنيوه، الكبر تاعها سيو تكبروها قيس سنيوه، ومن بعد تشوفوا كيفاش راني حنقطعها باش نتحصلوا على هذاك لا طرونش تريونغل، يعني مثلثه تاع البيتزا كيما نعرفوا البيتزا المعتادين عليها. يعني مليحه للدراري ديروها لهم تفرحوهم. فوالا هنا كيفاش حليتها. ما يهمش يعني ما لازمش تحلوها يعني قد سنيوه، باسكو شوفوا راني حنقطع من جهه تحلوها وتقطعوها تريونغل، وشوفوا من الفوق البنات كيفاش تخلوه، لازم تخلوها هذيك لابارتي هكاك مدليه طويله شويه، باسكو كي حين تعمروها ومن بعد تسقموها بيان، تسقموها مع الطراف، تعمروها بالجبن. الجبن تحبوا ديروا هذا اللي درتو انايا اللي هو تاع مخلط فيه موتزاريلا وفيه واش يسموه يا ربي شيدار. تحبوا ديروا الفرomاج البلون هذاك تاع لي تريونغل، يجي خير وخير، يجي خير من هذه، باسكو هذا هذه كي تبرد هذاك الفرomاج اللي راهو في الجناب راهو رايح كيما نقولوا يجمد. مي بصح وكان ديروا فرomاج تريونغل يجيكم خير، باسكو يقعد دائما طري، ميم يجمد يقعد دائما طري. المهم شوفوا كيف فاصونيتها. من بعد ندير لها لاصوص طوماط عادي. لاصوص طوماط البنات سيو ما تلحقوهاش الجناب باش ما تخرج لكمش منه، باش ما تلصق لكمش، ما تجيكمش صعيبه كي تجيو تنحوها. اونتر طون الفور راني شعلته في الماكسيموم، دائما نقول لكم البيتزا باش تطيب لكم تشعلوها واحد 4 ساعه حتى ل 20 دقيقه، الفوق تاعكم يكون في الاعلى درجه عندكم في الفرن تاعكم. ومن بعد هاتيك البيتزا ديروها في الوسط. الا كانت عندكم شالور طونونت يعني عندكم الفرفاره ديروه في الوسط. الا كان عندكم كيما نقولوا يشعل من الفوق ومن التحت، حاجه الاولى تشعلوها من التحت، طيبوها من التحت، كي طيب من التحت طفوا عليها من التحت وتشعلوا لها من الفوق باش تتحمر. هنايا بعد ما درت الطوماطيش البنات راني ندير في الفرماج راني حندير شويه درك وشويه بعد ما نكمل. علاش دوكا شوفوا سبقت في الفرماج ودوكا راني نغطي فيها بالخضره، يعني بوش ما حبيت نحشيها. علاه؟ باش هذاك الفرماج تاعي الاول ما يتحرق ليش، كون نحطو من الفوق راح يدير لي هذه يربي لي هذيك القشره ويولي لي كاع محروق. دونك انا فضلت نديرو بهذه الطريقه باش ما يتحرق ليش. عندكم غير هذاك الحبق حبيت نخليه طري مع الاخر قبل ما نطفي عليها راني حنزيده لها. من بعد هذيك نحط هذيك لا سيشين، نحط الطوماطيش هذيك الفريشكان، نحط هذاك البصل تاعي، هذاك الفلفل تاعي، الزيتون. حطوا واش ما عندكم في الدار واش ما تحبوا تحطوه، تعمروها بيان كيما تحبوا باش تدخلوها للفوق تاعكم. يعني مليحه. شوفوا ما تخرج شابه، سورتو ولا كانوا مثلا جو سي با اولادكم عندهم صحابهم يعرضوهم، يعني دراري صغار يعرضوا صحابهم ولا انيفرسير، ولا مليح ديروها لهم هكا تحطوها لهم في وسط الطابله شابه. من بعد تيك نعطيكم ان كونساي تاني، كي تحشيو لها هكا الجناب البنات دهنوها دائما بزيت الزيتون. انا دهنتها بهذاك الزيت تاع الطوماطيش، خاطش هذيك زيت الزيتون تاني وفيها البنات تاع الطوماطيش هذيك المرقده. من بعد تيك درت لها شويه تاع الزعتر من الفوق، ودوكا حندير لها يعني ماشي لازم هدايا فرomاج بارميزون بنين، راني حنديروا لها من الفوق باش يعطيني اون كولور. هذا ما كان ماشي محتوم عليكم ديروه. وقلت لكم الفوق تاعي راه واجد سخون 230 درجه. ندخل عليها، انا شعلتها فرفاره نطيبها، ندخل عليها وكي نشوفها طابت نخرجها. ودوكا راني نزيد لها في الفرماج هذا الموتزاريلا، وبعد ما تخرج نوريها لكم كيفاه تخرج البنات. هنا هاي ليك شوفوا البنات كيفاش خرجت لي. هنا بعد ما شفتها طابت بيان طليت عليها من تحت سطح حمارت من الفوق حمارت طايبه خلاص. طفيت الفوق تاعي خرجتها والفوق غلقت عليه باش ما تخرج ليش هذيك السخانه. زدت له شويه تاع الفرماج، درت له هذاك الحبق وزدت له شويه تاع الفرomاج، ومن بعد تيك درت له ان فيلي تاع زيت الزيتون، وعاودت رديتها في هذاك الفوق هكاك سخون غير باش داب شويه هذاك الفرماج، وعاودت خرجتها. وهذه هي، وان شاء الله يا ربي تعجبكم، وان شاء الله يا ربي تجربوها وتردوا لي الخبر. وكما قلت لكم البنات ما تنساونيش ديروا ابوني عندي، لي شير لي لايك، وبقاو على خير.